خلونا اياه بالجو. هذا رقم، هذه صور، هذه فيديوهات، جميع المنتخب مغادر. زين، وماكو احد طلع يريد احد يوصله بحذاء اللعب. هذا منتخب العراق، هيك احنا نريد نصعد الكيس العالم. وانت تجي تناقش. كابتن عدنان درجال ركب سيارته وراح، وهاي دا يتصلون، ما اعرف ادارة المنتخب وين. ما غير يخلون واحد وياه. والله ما اعرف. من عنده. هاي رجع من الولد. عنده فحص، ما غير يخلون. ما يدرون بيه رايح ناس فحص. يخلون له سيارة لان هو يتاخر ما يدرون بالفحص. بيه رايح فحص أصلاً. شلون ما يدرون؟ لو يدرون بيه كان انتظروه. يصير. هاك رجع الولد إيوه. لحد الان لا، دا يسوي لقاء، لا. بالبرد بال dress الشورت سامر. والحذاء له. تصير عندنا يبقى وياه المعالج. لازم معالج يبقى يبقى حد وياه، وياه. واحد يبقى يبقى وياه دكتور معالج وسيارة تبقى وياه. هسه السيارات وينها؟ ليش ماكو سيارات؟ كل واحد ركب سيارته وطفر. so وفد المنتخب المفروض هم يكونون معاه، يعني مثل ما تفضل كابتن حيدر، يعني المعالج وبالاضافة الى صفوان، ساعتين الفريق. نبقى ننتظر لاعب انه يكمل فحص أيوة، ويجي. هذا واقع حال هذا شنو يعني هذا المشكلة؟ هذا ممكن منتخب. بس ما يريدون نظام العمل. يصرحون، الاعلام يمهم واقف، يريدون هم طلعوا ينهزمون. بس زيدان. يريدون ينهزمون. ما اجى اي.